بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. عارفين ايه ده رز. شايفين؟ تعالوا نعمل شوية رز بلبن. تيجي يا ستي تتعلمينا نعمل رز بلبن؟ لا ابدا والله. انا جاي اشجعكم ان احنا نعمل حاجة حلوة مع بعض وتشوفوا الطريقة بتاعتي انا بعملها ازاي. ماشي حبيبي، مبدئيا كده الرز ده المفروض لما تيجي تعملي رز بلبن لازم يكون من احسن انواع الرز. ايوه، مش اي رز وخلاص عشان الرز بتاعك يطلع حلو. ماشي. آه وعايزه بنات الصغيرين كده يشوفوا كده الطريقه دي كده ويجربوها. يعني انا جايه اعلم البنات الصغننين. ماشي. يلا حبايبي خليكم معايا. هنغسل الاول. بصوا هنروح على الحنفيه كده هنغسل شويه الرز دول وهنحطهم في الحله. ماشي. بصوا احنا غسلنا اهو الرز اهو. انا مسخنه ميه هحطه على الرز. بس مش شرط ان انت تسخني ميه عشان تحطيها على الرز. انا بس عشان الوقت معايا، بس انا سخنت له ميه وهحطه عليه عشان يغلي على طول على البوتاجاز. لكن انت عادي ممكن تحطي عليه ميه من الحنفيه عادي وتحطيه يغلي براحته. اهو. بصوا انا بزود كميه الميه كده شويه عشان انا هغلي الرز الاول في الميه. الاول هغلي الرز في الميه. ماشي يا حبايبي. وهروح دلوقتي على البوتاجاز. اهو يا حبايبي شايفين انا سويت الرز الاول في الميه اهي. استوى في الاول سويته في الميه اهو. نشفت الميه وهضيف بعد منها اللبن اهو بالقشطه بتاعته كامل الدسم. انا غليها قبل كده اصلا على وشه قشطه. فاللبن كامل الدسم. سيبه يغلي مع بعضه كده. وفي الاخر خالص هوريكم احنا هنعمل ايه بس. اهو شايفين شكله عامل ازاي اهو. هضيف عليه كمان شويه لبن لان هو محتاج شويه. بص يا حبايبي هنجيب حبه نشا كده. ده بقى انا كنت واخده منه قبل كده. يعني حوالي معلقتين نشا كده. ولو انه والله مش محتاج، اللي انا عملت الرز اللي انا عاملاه مش محتاج نشا. لان انا عاملاه من احسن انواع الرز فعشان كده مش محتاج نشا يعني. الاول بحطه كده وبعدين بدوبه في شويه ميه. بدوب النشا في شويه ميه الاول. ما تحطيش كده على الرز. بتدوبيه شويه ميه كده الاول اهو. ندوبه كويس كده وبعد كده بنضيفه. هوريكم بنضيفه ازاي شويه بشويه. بصوا يا حبايبي اهو. بصوا انا دوبته كويس اهو. وهضيف سنه سنه كده بس عشان انا بصور بالايد التانية اهو. بصوا هضيف سنه سنه شويه شويه حبه حبه كده واروح مقلبه كده اهو. بصوا هرجع تاني اضيف شويه شويه كده اهو بالراحه كده. وهتقلبي كده عشان ما يكتلش معاكي في مكان واحد. بصوا شويه شويه كده وترجعي تقلبي شويه شويه وترجعي تقلبي كده لغايه ما تخلص كميه النشا اللي معاكي دي. ماشي اهو. خلصنا كميه النشا وقلبنا النشا معاه. هنرجع. بصي هحط حبه فانيليا، نقطتين فانيليا كده. بصوا ده بيخليه فظيع مزبت كده وجميل اهو. بصوا فانيليا السايله دي بتخليها جميله والله اجمل من اللي هي الفانيليا البواكي دي اهو. بتخليه جميل جدا طعمه. بصوا شايفين ده ازاي؟ شايفين شكله عامل ازاي؟ مستوي ازاي اهو. لما تيجي ما تسويه في الميه زي ما انا سويته كده. بس اهم حاجه ان الميه ان ما يفرش معاكي والنشا بتاعه ما ينزلش. بصوا اهو لما بتسويه في الميه افضل اهو. تيجي تحط كميه اللبن ما ياخدش معاكي كميه لبن كتيره اهو. شايفين؟ مش عايزه اقول لكم ريحته رهيبه رهيبه فعلا والله اهو. ريحته جميله جدا. بعد ما حطيت الفانيليا كمان يجي فظيع رهيب. يلا حبايبي بصوا اهو. بصوا الرز استوى ازاي. هنضيف بعد كده عليه السكر. هنحط بقى السكر كده هنضيفه كده
اهو. حط الكميه اللي انت عايزاها، الحله اللي انت عايزاها، الحاجه بتاعتك اهي. اهي انا مش هضيف كتير اهو، وهسيبه شويه برضو على النار اهو. شايفين شكله عامل ازاي؟ ما شاء الله مزبد ما شاء الله اهو. بصوا شايفين دايب ازاي ومزبد ازاي؟ بس انتي بتعملي مهلبيه مش رز بلبن كمان اهو. بسم الله ما شاء الله. صلوا على النبي حبايبي، صلوا على النبي، حطوا لايك. شايفين منظر الرز ما شاء الله اهو. صلاة النبي. نغرفه كده في الكاسات دي. شايفين؟ الله الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. اهو صلاة النبي. شايفين شكله عامل ازاي؟ ورش عليه شوية فول سوداني كده. شكله عامل ازاي؟ اهو. الله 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 الله. بصوا انا هغرف في البايركس ده عشان هدخله الفرن، لان محلات الالبان بتعمل كده، بيدخلوا الطاجن الرز بلبن في الفرن، وبيبقى غالي جدا على فكرة اهو. شايفين؟ هدخله ده هدخله الفرن، بس ده بايركس خلي بالكم اهو. يعني ما تجيش تدخل الكاس زي كده، ده الكاس ده ازاز، لكن ده بايركس يخش عادي الفرن ماشي اهو. هدخله الفرن تحت الشوايه، هيقوم ياخد ايه، هياخد وش برضه. هرشه زي كده وهغرب بقيه الكاسات. كله ده بكوبايه رز واحده بس. يعني انت كده بتوفري. يعني لما جينا نشتري من محل الالبان، والله كفه ايدي كده طاجن، كفه ايدي كده ب7 جنيه. فانت كده بتوفري اصلا. بصوا اهو شايفين؟ هندخله تحت الشوايه اهو. هنحطه تحت الشوايه بس عشان نديله وش. بسم الله الرحمن الرحيم. الله شايفين يا حبايبي الروعه روعه اهو. بصوا هنكمل كده. هنحط السوداني او اي مكسرات انت حباها اهو. بصوا شايفين اهو يا حبايبي اهو. حطينا المكسرات كده اهي. ومعانا زبيب برضو، انا مش هحط في كله زبيب اهو. شايفين اهو، مش كله هحط فيه زبيب. شايفين اهو. وادي هو اللي انا طلعته من تحت الشوايه اهو، الطاجن ده اهو. هرش على وشه كده انا بعد ما حطيت اهو. شايفين؟ هحط ده عليه زبيب كده برضو. الله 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 الله. شوفوا بقى ده كلف كام كده اهو. ما شاء الله اهو. صلاة النبي. يلا حبايبي، عايزة لايك وشير وعايزة اشتراك في القناة، وعايزة تشيروا لكل اصحابكم وحبايبكم عشان يوصل لكم كل جديد، وربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا يا رب. يلا حبايبي، السلام عليكم.